وينن؟ ما فيش حدا. ما خلوا comment علينا نحن المشاهير، ايه انتم ما بتحسوا فينا، انتم ما بتنزلوا، انتم عايشين بغير عالم، يلا انزلوا. 3 4 مليون نسمة، انجا في مليون. ما في مليون، ما في 100,000. وين مش وين الدولة؟ وينكم انتم؟ ما تتفلسفوا علينا نحن المشاهير. طلب بطلب عدم حرق الدواليب، فينا نقطع الطرقات بشكل كثير سلمي وحضاري لانه عم نقتل حالنا. ممنوع الشغب لو شو ما صار. بيكتبوا عنا ال comments، بيقولوا عنا نحن عايشين بغير عالم، بيتفلسفوا علي ترك اولادي، ولدي جيت من النقاش لوصلت لهون ساعتين على الطريق، تحت الدواليب، تحت الدواليب، ضحيت وجيت، وينكم انتم؟